مسكر، هون فتح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد وزردين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب لعبة رعب، اسم اللعبة Layers of Fear 2. ما بعرف أي شيء عن اللعبة بس بعرف إنها لعبة رعب. إذا عجبتكم اكتبوا لنا تحت في التعليقات إذا بتحبوا نكمل باللعبة، ولا تنسوا ال like والاشتراك، وبدون ما نطول أكثر يلا let's go. Okay بسم الله. الوضع مش عاجبني مبدئيا. ايش هذا بتنقط؟ تنقط هاي شلال. Okay ما اتوقع يحطوا هيك فجعة بالبداية، صح؟ شغلة زي المسرح اي شيء. You almost had it. البداية هاي بس. Okay انا اخذت هاي. شغل. One in his time plays the parts of many men. He observes the others, while the others watch him. He's expected to behave properly, wandering through worlds that aren't really there. He puts on masks and adjusts accordingly. Each mask is a character, each character a layer. Layers upon layers, calling out to him. He must build the character he was meant to portray, or lose himself completely. Submerged, tightly surrounded. يا أخي طريقة كلامه بتقهر. He's never lived. Okay روح طيروا صح؟ And yet he stands on a stage where every man must play a part. And his is a sad one. يا أخي طريقته بتقهر. خلاص احكي اللي عندك روح. Unmourning, unmoving. Okay. ها؟ شباب بتغير المكان كله. ما جيت من هون. في باب ثاني ولا انا متهيأ؟ الو. انزل. يا سلام، لا لازم سكرة الأمان يا شباب. حاسس إن هذا المصعد آمن، والله ماني مأمن. بقول لكم حاس والله. Okay بعدين فيش فتحة هيك بالسقف زي الأفلام نطلع منها. Okay وصلنا بسرعة الحمد لله. يعني احنا بس ما بعرف. Okay ايش هذا؟ اصوات تطلع. ايش هاي زرار ولا هم بضوا؟ كيف بقدر اكبسهم؟ شو اسمه؟ ممكن نسمع اشي منها يعني؟ ايه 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 ايه. بقول لي انقلع برا، فتح لي الباب. هذا خلص. Okay غير المكان. Okay أما اجيت من هون. رجعوني على بيتي. طب مش داخل الباب هذا. حبيبي مش عارف هو على ايش بدور، ايش اللي بده اياه. اطلع اهرب من هالسفينة يا زلمة. okay انا اصلا ما كنتش بدي ادخل. okay الاصوات هاي عشان mask. All an act. مش انا، مش انا يا اخوان. نهرب، حتى شاف ولا حد دري. الرسالة والله هاي ما بعرف. بديش اقرا. ضيع الضوء، اضوي حج. كيف نضوي؟ الكرة الأرضية كلها مي. okay okay وين؟ اوه في واحد صح؟ شفت اشي انا هون في باب؟ مسكر برضه. okay لا والله ما اتذكر. ايش اتذكر؟ Before the world told you who you should be. Okay. Do you remember who you were? شباب بلشنا نخش بالجد. I will make you remember. وين الحقك هون يعني ولا على الباب؟ معلش استيعاب بطيء، استحملني. مش خيار تاني. ايش عاد؟ مش مطمن لك. مش طريق من هون مشان الله، بديش امرق من عنده. يا كنباية طايرة هاي بالهوا. في واحد هون كمان. يلا ما ينط بوجهي هسه. بعدين وين نروح طيب؟ اوه طب ليش ما لفت المرة الأولى؟ okay وبعدين فتح لي طريق صح؟ فيش اشي هنا. ايش بسوي قاعد انا؟ سويته صح؟ ها؟ كأني فهمت أنا. أتوقع إنه لازم ننزل كنباية على العلامة هاي صح؟ okay صح، اللي فكرت فيه صح. هسه وين نروح؟ okay وفي أسهم على الأرض طول. أوف ايش هذا؟ okay في سهم بقول لي هون بس هون مسكر. في هون يمين ويسار، يمين هون حطيت لي X على اليسار. okay okay الاثنين. ها من وين اجى الطريق هذا؟ لا اله الا الله. okay جماعة ليش انا ليش بلعب رعب؟ ليش بلعب رعب انا؟ okay انا ايش تلخبط كل الطريق. هذا مات اللي هون الله يرحمه. شكلي انا راح الحقه. راحت الرسومات على الارض، على الارض تشلبكت. okay صار على اليمين ال X. هيك صح صح. في دخان هون، دخان هذا. I'm back, Mahadi. Scouted out the whole area. وين طباشير؟ Looks like that. في طريق من هون. okay السهم بقول لي هون ايش هذا؟ ليش هيك صار؟ هذا الستار بنفتحه. ايه امسك. اطفي. ليش شكل الالوان قلبت طيب؟ اسكت. character يعني؟ character yep character. Be ready to go back. يعني أنا بعمل إشي غلط ولا بعدوني؟ مش عارف. أتوقع إني بعمل إشي غلط عشان هيك بعدوني رجعوني. أتوقع فهمت. أتوقع إن الضوء هذا الضوء مش لازم يشوفني، هيك أتوقع يعني. okay في ضوء، فيش ضوء صح؟ yep هي كمان ضوء. أتوقع بدخل جوا أنا صح؟ okay بسرعة. هون فيش ضوء. okay هذول ايش هذول؟ والله شفت اشي. No fury, no lies. There we shall stand tall, our hearts full of pride. If your dreams are bold and by no man bound, if your soul is strong, unlike any other, able to build walls or tear to the ground, then yours is this world, my little brother. Okay الدوار ما هو. ها يلا وين نروح هسه؟ ايش هذا؟ دقيقة. ها في شي صار. ايش هذا؟ في باب. ما فهمت. هون بكون يطلع هيك. ها ما فهمت. دقيقة، إذا اللي بمخي صح لازم آخذ جائزة كونان عليها هاي. okay معقول بقدر ادخل الباب هاي؟ والله تفكير level مليون، ال IQ 2000 عندي. الله يرحمه كان كويس. نروح بدل ما ننفع زيه هسه. recording تصوير. راح اخذ التصوير. المسرح هاي. One life ends. تكفى تكفى The right one. تكفى. اللي انهي النهاية الصح يعني. Action. أنا Action. طيب نقتل هاي ولا نقتل هذا؟ والله ما بعرف. طيب. A simple task and the execution. صح ولا ايش؟ Truthful, instinctive, pure. That'll do for now. انقذت حياتك ولك. هنروح على بداية الضوء يعني. اتوقع انه قربنا. هون في الشباب يا جماعة. ما كان موجود هذا الباب، ما كان موجود هذا الممر. okay. هي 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 هي. نقدرش نمرق من هون. okay ممكن تبعد خليه يمشي الضوء. معقول هاي تبعد وتطيره؟ بلاش. okay الباب وين؟ اخ. okay هذا زي ما هو، هذا زي ما هو. لا تطلق علي. okay انسخ به. ها okay ياخذ الالوان. ايش في؟ انا اسف. اطلع اي شيء قاعد من الجدار اللي بروحه، ليش تستنى؟ سواب ف نسكر هذا نهرب. وين راح؟ وين راح؟ انا وين اروح طيب؟ ممكن مسكر هذا فتح. الله يلعنك. okay دخلنا بالجد. You shouldn't play with strangers. She wouldn't like that. She doesn't like it when you play with anyone but her. أنا شو اللي بخليني ألعب ألعاب رعب؟ اهدى وين أروح؟ سكر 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 عم الباب. خلع على الباب. هذا بده يفتح الباب زيي؟ اكفى. راح Close the door. والله قش حرفيا انا حاسه وراي هيك بالحقيقة. ليش هاي الأصوات؟ طب بعدين أنا محشور صح؟ ايش في هون أشياء؟ This. Hurry! We have to secure it. They'll be here any moment. Lily, I'm scared. You should be scared. You know what happens if they find us. They'll send us back. Back وين؟ هلا في قاعد. تكفى. والله حاسس انه وراي بالحقيقة اقسم بالله. نفسي اطلع ورا بس مش قادر. الكود. وين؟ كفاية يا ولد، خلاص خلاص بكفي. افتح. آسف، واحد منهم راح يفجعني أنا متأكد. The door behind you. أي والله سكرتها. ابشر. The hunt. طيب وين نروح هنا؟ يتغير الباب، رجعت الألوان تبعتها. يا رب يكون راح. افتح. يا جماعة رجعنا للبداية احنا صح؟ Put the mask on. نحطه هون ونشغل. ايش راح يختلف؟ اعتقد رجل صح؟ ما كان. How far can he go? How deep can he descend? والله ما عارف. The thing he seeks is still there, buried, hidden away, locked in a vault, a prison of himself. He tries and fails to understand. A hungry animal does not think. It knows. It needs. It acts. Where reason dare not go, instinct prevails. And so he must leave the stillness of the mind and brave the storm of teeth and claws. Only then can he find the key okay. and claim his prize. بديش prize، انا بدي اطلع من هون بس. مكتوب عند بس شباب وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى تكون اللعبة عجبتكم ويكون الفيديو عجبكم. اذا عجبتكم اللعبة وحابين نكمل فيها، احنا خلصنا تقريبا، اتوقع خلصنا ال chapter الاول يعني. هسه ال chapter 2 او المرحلة الثانية مش عارف. اذا عجبتكم حابين نكمل، اكتبوا لي تحت في التعليقات. وبس، لا تنسوا ال like والاشتراك، ومع السلامة.